ونحن رح نلاقي سايران، لا تخافي. شوفي الكل مستنفر، حتى الشيخ موس اجى. الكل عم يدوروا عليها وأنا متأكد إنه نحن رح نلاقيها. اهدي. قلت لي شيخ موس؟ ليش، مين هو؟ مين شيخ موس؟ قلي. يمكن هو كمان له ايد بالقصة. حتى إيفيكات يمكن إلها ايد. مستعدة تعمل أي شيء لتحافظ على مكانتها بهالبيت. إذا فعلا صاير هيك شيء فبكرة بينكشف أكيد. ما رح ينكشف، ما رح ينكشف كايا، ما رح ينكشف. ما في شي بينكشف في هالبيت، ما في شي بينعرف. هلأ تذكرت أنا في شي لازم أقول لك إياه. هلأ تحركت مشاعر الأمومة عندك يعني؟ يا ريتك عملتي هيك بالماضي، يا ريتك عملتي هيك وما تركتي بنتك تتعلق فيني وتطلب مني النصايح. يمكن شي هموس ما بريء مثل ما متوقعين كايا. شو يعني هذا الحكي؟ أنا شفت شيهموس وإيفيكات كانوا مع بعض.